كادر مسلسل حيرة حاب يوصل رسالة لأهل البصرة على استضافتهم الخليجي 25. شكرا لكم، كفيتوا ووفيتوا. أهل البصرة، رفعتوا راسنا يا رفعة الراس. أهل البصرة، ما قصرتوا، رفعتوا راسنا بهذا الافتتاح الرائع. جمال، شو تقول لأهل البصرة؟ شرفتونا ورفعتوا راسنا، طول عمركم اهل كرم. سهيل، شو تقول لأهل البصرة؟ بعد هم اهلها، عين غطا وعين فراش. أهلنا بالبصرة، كفيتوا ووفيتوا، شكرا لكم وإحنا كلش نحبكم. أهل البصرة، كفيتوا ووفيتوا. أهل البصرة معروفين بكرمهم، مو جديدة عليهم. ترى أنا بنت البصرة وأعرف كرمنا. حياكم الله. اللي سويتوه كان رفعة راس، مو جديدة على أهل البصرة. مو جديدة على أهل البصرة، طول عمركم أهل كرم.